ዜና መጽሔት سلام متعنا حبلنا كورات سماعتي 104.4 راديو FM مقالة زينا مزيد ازعلت فليمنا لنا نختكتاتلنا بخبرنا عدم علتاوي زيناتات مزيد ساعات حصر تنزر زيناتات حاويسو صبصابات سبورت زكاتتيم مس زيناتات مزيد ساعات حابناكم نصنح تسفاي صقاو مس كيدان غرماي بمداي تكنيك دما مكيل مانه حابناكم خنصنحنا فلماغن ارست زينا نباخم كنبلينا نايلو عمت مخفال قبري عرس مركوسا مع خالة زقبرة فلي ترقم زلو مخانون مكتل بريزيدنت تقراي ايت امان الى صفا قاليصام بن كبو قبرية بيلنات اقامات تقراي كنملسن هلاونا خنرقاقس يقبائلن وانا دايركتر بعلم الزلمعاتوتوت كلل تقراي دكتور محرت بينم زئكاب قبري نهلاون دحننتن حزب تقراي وحس زقبرن عرس مركوسانا زرقاقصن يكبلو حلافي بيرو لمعات كتمان كونستراكشن تقراي ايتا عالم قارو حد قاليصام كفلتي قبريز قبو معامتاو كفليت قبري بقوان بمفتسام كابقوم زدلا حلافنتن خفتسامم من محدار ورد حوزين تصويعهم اب تግራይ ዝግበር ኢንቨስትመንትን ዘጋጥሙና አጽዋ ከባ ካብ ውሽጥ ዝሰበር ከውን ይግባ ክብሉ ምክትል ፕሬዚዳንት መንግስትን ሐላፊ ቢሮ ፍትሕን ትግራይ አይተ አማኑኤል አሰፋ ገሊጾም ኮሚሽን ኢንቨስትመንት ትግራይ ኣብ 2019 ዓመተ ምህረት ክፍጽሞም ዝተለሞም ስራሕቲ ንቦርድ ኮሚሽን በመቅረብ ገምጊሙ ኮሚሽነር ኮሚሽን ኢንቨስትመንት ትግራይ ወይዘሮ ባሂለን ወላይ ኣብቲ ዝሓለፈ ዓመት 140 ሄክታር ኣብ ከተማ 1421.4 ሄክታር መሬት ካብ ገጸር ወረዳታት ከተማታትን ናብ ሰብ ሃፍቲ ክዛወር ከም ሰገበረ ገሊጽን ن 10 سب هفتي 13.81 بليون بر كاب بانكتات لقاح كم زترخبن ن 309 سب هفت دقاف دبداب كم زتوهبن تقبراونتو كم زدسسن قاليصان اتي كوميشن دحساس بمكياد بتلمو مسرز زي تقبرو 27 سب هفتي متنقطا كم زهابون افليطن ابز قصل عامت 8 بليون بر كم صون زخلو 519 انفسترات فقاد انفستمنتن مهاب كم ستلمه اتن كوميشنر قليصن ኣብ 2019 ዓመተ ምህረት ንኢንቨስተራት ኣድላይ ደገፈን ክትትልን በመግባር ኢንቨስትመንት ትግራይ ንምዕባይ ከም ዝስራሕ ዝገለጻ ኮሚሽነር ባሂለን ካብ መምርሕታትን ኣሰራርሓን ጀሚሮም ዘለው ማሕንቆታት ኣብ ምፍታሕ እቲ ቦርድ ክሕግዝ ጸዊዐን وشتاوي عقمتاتنا بمعباي إكونيميو عرس مركوسانا خنرقاقص النخيل مخفال قبري كاب زحالف وانات بزتطناخر من قدي أبي موحاس هزبنان عدن بفلاي ساقمات هزبنا بزفتح ملكو عندخون تراحيلهم وانام محاداري زوامراق آيته في الساحيلين أزيز تبهاله حدا حمله 2018 عامة مرات علاو زخونو فري مخفال قبري كتما عدقرات أب تجمر الأوانيوم ابتي سنسرعات مجمار مخفال قبري استرخبو وانا محاداري زوا مفراق اي تفساهيلايم كاب قبري ابز عامت نهلاو حزب سقراي بزو حسن صقمات بزفتحن ملكعم كن اكب يقب النايلوم كنتيبا كتما عدقرات ايتا منبر نقص بوغنم نايلوم عامت مخفال قبري بستفلي ملكعون هزبنا اب كبينا هلونا حدقا ابزل اللخنتات خويننا زئكب بمخانو كاب خال عامت فلي يبلو كبلو قاليز امو حلافي بيت صحفة لمعاتوتوت كتما عدقرات ايتاريا كحساي بوغنم اب وشت حمله 2018 عام تمرت كاب زلو خفلتي قبري كاب بركل نقادون اكراين مكراين 55 مليون برن تخون بتغلالا كاب بركه نقادون كالوتن ابز عامت 700 مليون برن مكاب كلنا يقدم مدلاو سراحتي كم زتوغنو ارديوم كفلت قبري وغنات بقدعهم بسنك زقاطمنا جنسايداو خينات نداغم منقصقاس كتمانا اب زدخمه كنتات ولا انتخونه كاب زرخبنايو ان خفلا قبري تمليسا نبعنا سلازخونت استتمننا قبرنا مخفل تدالينا متينا لنا كبلو رئيتهم قليصهم كبل حبريتان ركبن كتما عدقرات صبصيبو
ዝተሰመነልና ግብሪ ኣብ ሓፂር ግዜ ከፊልና ክንዛዝሞ ኢና ኢሎም ኣብ ዝተፈላለዩ ዘርፍታት ሰማርዩ ከፈልቲ ግብሪ ነጋዶ ወረዳ ፅራ ወንበርታ እቶም ነጋዶ ነዚ ዝገለጹ ሓምለ 1 2018 ዓመተ ምህረት ስነ ስርዓት ምኽፋል ግብሪ እታ ወረዳ ብዕሊ ኣብ ዝተጀመረሉ እዋን እዩ ናይ ሕድሕድ ነጋዳይን ክራይ መካረይን ተመን ግብሪ ብዝርዝር ድሕሪ ምልጣፉ ዘለዎም ቅሬታን ኣብ ዝምልከቱ ኣካል ናቕረቡ ከም ዝጽንሑ ምላሽ እናተባሃዎም ከም ዝመፀን ዝሓበሩ እቶም ነጋዶም ሕዚ ግና እዋኑ ናይ ምኽፋል ብምዃኑ ምኽፋሉን ዘይተረፍ ግብሪ ኣብ ሓፂር ግዜ ተዓጻጺፍና ብውዳበታትና መሰረት ዝተተመነልና ግብሪ ከፊልና ክንዛዝሞ ኢና ክብሉ ገሊጾም كم وردا أب كرمتاو أتت مكاب جبري 14 مليون كاب نقادن كراي مكارين لعلي 4.5 مليون دما كاب أبيات مزجاجان مكاب تلمي كم زحزو زحبرو دما على في بيت صحفة لمعات أتت وردا صرون برتا أيت جرز جهر أبرها يوم ኣብቲ መኽፈት ስነ ስርዓት ምኽፋል ግብሪ ላዕለዎት ኣመራርሓ ዞባን ወረዳና ብዝተረኸበሉ ብይፋ ከም ዝተጀመረ ተሓቢሩ ክብል ርክብን ሓበሬታን ወረዳ ፅራ ወንበርታ ፀብፂቡ كفلت جبري زجبهم عمتها كفليت جبري بقوانو بمخفال كابهم زد الله حلف نخفت سمو من محدار وردا حوزين سويعو أبتا وردا أبزيز سجمرة حدش عمتها كفليت جبري غلتشن 10 شعنتنا متمرات لعلي 8 مليون برقصوت نمأكاب تلميتة حيزو كمزلو تحبيرهم حلف بيت صحفة لمعات أتات وردا حوزين أيتا عندهم جبري هنس تتمنى لك عمتها كفليت جبري بقوان مخفال كاب حدا لمعاتها أتحساس وازوننا لمعاتها كفال جبري تثبيت زجبر هاجراون زي جنتاون حلفنت كم زخونة أبريهم أبزي عامت أبتا وردا كابز فلالي في الفلات أتوت لعلي 8 مليون بر أتوت نمأكاو تلمي تتحيزو كم زلو زحبرو أيتا عندهم جبري وهنس نعوت النات زمداو كله خفال جبري محاور منقسن بحد منفسن رديتن نخير راباربو أيتا عندهم أجنزيبهم وانا محداري وردا حوزين ايتا جبره هوت جبره يسوس بوغنم حزي زلنا انكو ممارسي ابوشتنا زلو خلهم فلفلات اتوت تنقي خاب متقام بوشت او عقمخا مدبات المعاتن سنة من محدارن مفتصام طرح يكبلو اسميره ملو سلا زخونه خفلتي جبري نتزلهلو كنتات تግራይ بونه بمردا كفلتي جبري زغبوم عمتاو كفليت جبري اب حصير اوان بمفصام كابኦም زدله بصحيتن كفصمو وانا محداري وردا حوزين صويعم አለው ريتهم زحابو كفلت جبري بوغنم حزي زلنا يو كنتات بزقباء نردئنا مسبلو يخونبر بزي كفليت جبري زرقاقز عبيتن نمعاتن كم زي اللي تردينا استتمن لنا عمتاو كفليت جبري اب ساعتنا كنفتزم بمركابنا كرعتن حابن يوز سمعنا كبلو تزاريبو مكبل قدات كومينيكيشن وردا حوزين سبسيبو أب كتم عدوى جبري نحوية داقم هنساتن تقرأ بزيبل مري حاساب مخفال جبري بعل تجميرو أزيز تقلت حدا حملة خلتشحن 10 عامة مرات مخفال جبري بعلي أب تجمر له انتخون أب تقوان مخفت مدارز اسمعه حلفيت بيت صحفة المعات أتات كتم عدوى ويزروت عدكان جبر مريم كبزقلتو حزي إن خفلو جبري تقرأي كابتاتي عطزلا نا إيكونامي ودقات بموصا أب حوية تقرأي نايبعلو أستواصو سلا زقبر كم كتما 400 مليون بر نمأكاب أب زحات أرقزة بمفتصام زحاشا فتازما كلو قطرن ليتن كنسرحي قبائلن مكتل كنتيبان حلافي زفر قطبان كتم عدوى أيت حابن يوم قبر كيدان كبقدوم اتحزي زقبر زلو مخفال قبري كاب زحالف اقوانات بزبالة من قد تتناغيرو عرس مركوسانا بمحاز كل مداي المعاتب ايكونومياون محبراون لوط عبية الممسا بفلي حوية تتقراين كتمانا نمرقاز قبري بفتحاونت كنخفل يقبائلهم أبو مبر محبر نقادو كتما عدوى أيتا إتبارك أبرها بوغنو وانين قبري وانين لمعاتن داق محويتن كتمانان تقراينان سلازخونة قبري بخفلتي حبر السب كابز سرحو بعقمو مسارات فتحاو قبري باتيز تقمت أجزن بركن قبوخم كتفتسمو يقبا إلوم كفلت قبري تا كتما بوغنو إن خفلو قبري نلمعات سلازخونة قبونا كنفتسمينا إلوم كبل حبريتان ركبن كتما عدوى سبزيبو جبري نحوية داقم هنساتن تقراي بزول مري حاسا مسي مدارك تأكالاتن نقادون مردد أننا تقبرو لتسانها مخفال جبري غلتشن 10 عانتنا متمرت بوعي ون مخفال كم تجمرة بيت صحفات المعات وطوت من محدار كتمارا مع الدربعة أفليتو
أبز مخفت برنامج تاريخيهم ملأختي زم حلالفو مكتل كنتيوا ممحدار كتما رامع الدربعته أيت أبرهالي جرماي نصباح زي بحال لومي بمسرح نايت صباح سراحتنا قاعد يكنجبر ببز توافرنا له عود سراح مواصل تجري إن حسبنا كنسرح يقبع لهم ማሕበረሰብ ንግዲ ድማ ናይ እቶትን ቤት መዛጋጃን ግብርናይ ምኽፋል ግቦኹም ብእዋንኹም ብምኽፋል ኣብ ናይ ትግራይ በጀት ዓርሰ ምርኮሳ ዘይትካ እጃምኹም ክትዋጽኡ ይግባእ ክብሉ ጸዊዖም حلافة بيت صحفة المعاتوتات من محدار كتما رامع الدربعة ويزرو زافو تقباب وغنن أبز عامت كابز حدنا يوتيس عن 5 مليون بر كساب فرق حملة زخفل 6 مليون بر وسانن بأوانو كخفل زقبون سلازخونه نقادون عايز عامتنا إتوت بيت مزاجا جبري لعلن تحت نمتراف أبا حدا مع خلقوينا نمقبال تدالينا لنا سلازي بأوانا مكخفلو أبا عرس مركوسا بجيت تجراي أون تاوم لاشكوها بإيقباك بلا ملأختن أم حلالفن ኣብዚ ስነ ስርዓት ተረኸቡ ነጋዶን ኣመራርሓ ቻምፐር ነጋዶን በወገኖም ግብሪ ምኽፋል ዘይተርፍዩ እዋናዊ ሕውየት ትግራይ ተሓዊስዎም ዝበለጸ ቁልጥፍ ምላሽ ክንህብ የግዳስ ስለዚ ኣብ እዋን ክንኸፍል ኢና ካልኦት እውን ክኸፍሉ ይግባእ ስለዚ ትግራይ ብሓባር መሕዋይ ድማ እጃምና ይብምባል መርኣያ ብምዃን ክፍሊቶም ከም ዝፍጽሙ ገሊጾም ክብል ሓበሬታን ርክብን ምምሕዳር ክትማራ መዓብ ድርባዕተ ጸብጺቡ أب كتما 20 أبز بجت عمت لعلي 3 بليون بر جبرين مأكاب تتلمي سراح كم زلو تحبيرو نزيز حبرة جبرين داقمه هنساتن حوية تنتقراي بزيب المري حساب علاوي مبسار جبري بدرجة كتما 20 أبز سالت اللو أوانيم أبت أوان مبسار سنة سرعة جبري تاريخيبهم ملأخت مدارز اسمعو حلف بيت صحفة المعات أوتات كتما 20 أيتز أجايت هي كم زجلتو بسنكو كينات تجراي والدوات تنازف ورسلو سرعة نقدي زيدس كللو زي حكاو نقادوز تبارخاتلن ريفورمتات جبرين دحريت استملسوا لجزانيرو مسبلو نزين مفتاح نزحلفو 3 عامتات ربرب كم استجبرن بز مسارات مقبر أبز حزقوان كاب مليون مقصارن أب بليون بس إحنا لنا يلوم زعمت بزبلة جبرين مأكاب كاب أمرار حجم بيروك ساب كفلا جبري ببزرفو مرددا بمقبار أب حدميتن سالسان لمعات بجلتات ميت بمكيار 9 نقادك قلنا سلم 10 تشمنت نقادك وسخلم 446 زي تصنع نقادو خصنعو بمقبار عبزي ورح حملة 7840 حدا درجة لنقادو 4100 كلتن مكاريتن بأوان ستمنى اللهم جبرين كخافلو يسرح كم زلو سزارو فلاي درسي زي قورص نقادو كساب 50 شح برقصعات كم زقصعن فريطهم درسين قورصو كم زلو من بعلي تجمير زلو مخفال جبري قلت فقل قالوت نمهاب ملؤ مدلاوات كم السجابرة أرديهم كنتيبا كتما 20 أيت جبر مدهن يوحنس بوغنم لو معمت كعب لمعات أوتات بيت مزاجا زكايد زلو مخفال جبري أب من رقاص دحنينتن حلواتن تجراي بقتا كم زت أساسر زجلسو نزب مردا كل نقداي كتمانا استتمنى له جبري بوانو بمخفال جبو كواز على وزولو نزدما أب أوها واقول قالتنا كعب جبون أدلو النساء خويننا ودبنان منقصنان بزاقم مطعم مسارت تقبارو بمقبار سلطن فتحاون قلقالوس نهب بمهاب نهزبنا بمهاب تخرت تواهبو كم زسراح حبرتسبنا دما أب زرعيز أقامات حقا زي تراكز صاوتي قبا إلهم وانم محداري زوا سمين معراب ولد أبرها قبر صادق بوغنم أبزع عمس قبري كم زوا كابل معات أوتوتن مزايا جبتاو أوتوتن لعلي 6.5 بليون بر نمأكاب تتلمن تخوان كابزي 3 بليون بر كاب كتما 20 كم بزي كابز حبرو زلو معامد زخفل زلو قبري نداق ما هنساتن حويتن تقراي مخان تردينها مرارحا سمويان بتخوراتن خسارحون تزمن اللوم كفلتي قبري دما بأوانم كخوفلو صاوعي تقريبهم أبو مودتا كفلت جبري نقادو بقدام تتمنى لهم جبري بأوانهم بمخفالهم وحقوسات كم زخونو زحبرو زخفل وجبري تمليسو أبي لمعات كم زوعلن بمردة كالوت تتمنى لهم جبري بأوانهم نخفلوس أو عيد تقريبا مكبل ركبن حبريتان كتما 20 سبسيبو فنو 104 راديو فيم مقالة علتاوي زيناتات مسيحية دي ساعات بمكتتال تركبو كبرات سمعتنا حزدما بزرزر كنري أمنا بز حزنا يم زيناتات كنوسدكم بنكبو قبري أبيلنا تقمات تقراي كنملسن هلاونا خنرقاقصن يقبايلن وانا دايركتر بعالم الزلمعات توتكل تقراي دكتور محرت بينا
دكتور محرات نززبلا قبرين داقمة هنساتن حوية تقراي بزبل تيما حاد حملة خلتشحن 10 شمونتن عمد مرد مخفال قبري خلتشحن 10 شمونتن 10 شعتن أب كفلة كتما قدما ويانا ترخيبا بعلي أب زخفت على الأوانيو كيروس حدش كامز السعب كتا أرويا بعلي استجمر مخفال قبري خلتشحن 10 شمونتن خلتشحن 10 شعتن عمد مرد أب بيت صحفة لمعاتوتات كفلة كتما قدما ويانا ترخيبا ملأختنا زم حلالفا وانا دايركتور بعلمز لمعاتوتات دكتور محرات بينا فال قبري لو معمت بمنصر مرققات هلاوة تقراي تقانيو كسرحلو كمز قباز قلت أخوينن ات مخفال قبري فتحاوين كخون دما مس ملاركت أكالاتن زملكتهم تكالاتن بمقوداد كسرحلو كمز قبا قليتن إذا نايلومي عمت نخفنا قبري ترى مخفال قبري زي كونس نهلونا تقراي بزلو ربحة بونا تردينا قطاو زمن جوا كلنا كاب زمن جوا فتحاو قبري من الكاب مش مداركتي أكلاتي قبلنا بهالتن مش ببدرجو زلو ما رحب مخان فتحاوي تمتقاني قبري من الكاب مدن كاب قبري تصادفوا مع حزبن تعجبت تجوار معرف فرمتاوتات النقدن المعوات سواوي سوانا زي علت صونكم جور مخفال تدانهم من لا خفلت قبرن محاور سبن نقدن إزمدب زي المعوات تتوسنا تحاوي تمتقانا يقبري آم كاب بوانكم نخطفلو قبوكم كتوازون بعد منزل مع توتات كل التجراي مداخلو يم حلال أبت مدرخ استرخبو كنتيبا كتما مغلا أيت هايلي أرجعو بقدوم حزب تجراي كم حزبين قتل كاب حدا جهلونا كوتن بهرا وربحاتاتون كحلون ويشتاو عقمو كعبن كدلادلن نزي تقرات غير دما كسرحلو كما زلوو ابريهم نايلوم قبري اطوت مكا فلي زبنو حزب تግራይን ኣብ ሓደጋ ኣብ ዘለሉ እዋን ዝሓደጋ እዚ ከቢድን ናይ ህልውና ሓደጋን ናይ ምንባርን ዘይምንባርን ሓደጋ እዩ ህዝቢ ትግራይ ከም ህዝቢ ህልውንኡ ክቕፅል ተኾይኑ ብሄራዊ ረብሓታቱ ጥቕምታቱ ክሕልን ተኾይኑ ሉዓላውነቱ ክኽብርን ተኾይኑ ዜጋታቱ ናብ ንቡር ቦትኦም ክምልስ ተኾይኑ ኮታስ ህዝቢ ትግራይ ከም ህዝቢ ናይ ቀጻሊ ህዝብ ናይ ቀጻሊ ራእይ ሒዙ መኸቱ ክዕውት እንተኾይኑ ውሽጣዊ ሃብትና ውሽጣዊ ዓቕምና ብጥንኻርን ምሕያልን ኣገዳሲ ስለዝኾነ ናይ ሎሚ ግብሪ እንእኮ ብመነፅር ሃለዋት ድሕነትን ህዝቢ ትግራይና ረኣና ናቐነና ኢና أما حداري كفلا كتم قدام ويانا أيتا هايلاي قبر قرقس بقدوم ما قت حزب تجراي عوت نكخون كابت آتينا يزلنا إيكونوميا وقلولا من موتان عقم تجارب بموهادن وشتاو عدلات زنك قامت قامن كم زاد الدماء جليزهم كفلا ختمنا العليد شعت تشحن شومن تميتن تسعة حمشت النجارة يتحقفت جزوف ناي نقد تكالس دلوان جزوف ناي نقد لوود زكاير الله ناي نقد البوليتيكال سحبت مع أخذ خونات ناي سراح متجولنات كله زعف فلان زهرفان لعل حدا نتسلست بيلين عبجت عمت كتشعن 10 شمونتنا متمرت قبري استأكد الله في الختمة مستين مزوح بزي كم هزبي أبقاتي مزلو عطوها تأساسيرو كبير سقم كم تجارو عقمنا بقبو بموهاد أوشتنا لونا نولم عدلات تتقيمنا إنا سقماتنا خلفوت حزب نايز مدى بقوع تنمن مرد أن تغير ليو سلازي نتلو كنتات بقبو بمردة وشتاو عقمنا أحيلنا خمسرحن مخات هزب تقراي دم عود كخونن كاباتي نازل لنا سقم دوس عرسم ركوسا مناطن يدلي أب بيت صحفة لمعاتوتوت كفلا كتم قدام ويانا قبرنا قفلو زرخبنا يوم نقادو بقدوم ات قبري تماتات عناين فتحون كم زغونا زقلت خوينهم كلو نقاداي بقوانو مزيو قبرين كخفل دما حسابهم قليزهم تسفاي قبر سلاسي مارشاي بهار طعم النيو طعم سراح النيو حزقم تاي النيو مجمري المسألة دحاري خون له تقدم هاي المسألة دحاري خون له سلازي هزي قولو تيتم سراحتين تا سرعته تحزوون بر طبقا جماعة رأي النيو يلخل قبر خعاب وانا خنكفل ناقدنتي قبرين دحلي تخفل خوينا عند عبي خيل نجير خبري عريس كجبري بهال ولدت مصر وتلو صبوا جماعة رأي اليوم قصوا له نايلو معمت مخفال قبري عرس مركوسا مع خالد زقبرة فلي ترقم زلو مخانو مكتل بريزيدنت تقراي أيتا أموني إلا صفا قاليتهم أيت أماني إلى سفانة زجلسو عبد محدارك فلا كتم حاولتي مخفتي مخفال جبرن تسالت عبد زحلف ومل أختي وجبر وحيد دانيال توسخ اللوم أب بجت عمد كلتشن 10 شمونتن كلتشن 10 تشعتن عمت مرت مخفال جبري نداق مهنساتن حويتن تجراي بزول مري حساب بيصحفة لمعت أتوت كفلا كتم حاولتي لو محمل حدا كلتشن 10 شمونتن عمت مرت اللو مجمار مخفال جبري استجبرن تخون أفتي اللو مجمار مخفال جبري ترخيبهم ملقت زحلفو مختل بريزيدنت بهراو كلهم منقص تجراين حلافي بيرو فتح تجراين أيت أماني إلى سفا كم زولو لو معمز زغفل جبري بزول أفولي ترجم زلوا عرس مركوسا مع خل زجبر مخان زجلس خينا حلوات دحننا تجراين من رجعت أبز جبر مقطع عقم يكونوا
ወሳኒ ምዃኑ ጸላእትና ብዝህጥየት ከጥፉና ዝሰርሕዎ ዘለዉ ስራሕ ዘይንስኮን ምዃንና ንምርኣይ ሓድነትና ብምጥንኻር እቲ ዝእከበ ግብሪ ብእዋን ንምእካብ ብዕቱብ ክንሰርሐሉ ይግባእ ክብሉ ገሊጾም ህዝቢ ትግራይ ብሰዓት እዚ ካብ ፌደራል ክረኽቦ ዝግባእ በጀት የብሉን ህዝቢ ትግራይ ብሰዓት እዚ ነዳደ ይረክብን ካብ ዝተበጊሱ ጥዕና ትካላትና ኣብያተ ትምህርትና ማሕበር ኢኮኖሚና ኣብ ከቢድ ጸገም እዩ ዘሎ ህዝቢ ትግራይ ኩሉ ነገር ባሕር ሰምርኮሳ ባዕሉ ተሰኪምዎ ነቲ ኩነታት ክሳገር ኣብ ዘገድድ ኩነታት ኢና ዘለና ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ዝኽፈል ግብሪ ኣብ ካሊእ እዋን ይኽፈል ካብ ዝነበረ ግብሪ ብዝበለጸ ትርጉም ኣለዎ ናይ ለም ዘበን ምኽፋል ግብሪ ብሄራዊ መኸተውን ኣብ ባዕልና እዩ ዘሎ ህዝቢ ትግራይ ንሰላም ተማሕፂኑ ነዊሕ እዋን ሰላም ክረክብ ተስፋ ክረክብ ናሰርሐ ይጸኒሑ ተኾነ ግን መንግስቲ ኢትዮጵያን ሰላም ተሓሲሙ ህዝቢ ትግራይ የድቅቆ እዩ ዘሎ ስለዚ ሰላም እውን ክመጽእ እንተኾይኑ ውሽጣዊ ዓቕሚ የድልየና ዓቕሚ ማለት ልዕሊ ኩሉ ኢኮኖሚ ኣብቲ ስነ ስርዓት ምጅማር ምኽፋለ ግብሪ ተረኺቦም መልእኽቲ ዝሕለፉ ዋና ኣመሓዳሪ ክፍለ ከተማ ሓወልቲ ኣይተ ነጋሽ ካሕሳይ ብገዶም እቲ ዝኽፈለ ግብሪ ዘለውና ውሽጣዊ ጸገማት እንፈትሐሉን ዓርስና ነውሕሰሉን ብምዃኑ ኣብ ዝወፍር ድማ ኩሉ ዜጋ ነቲ ዘይተርፍ ምኽፋል ግብሪ ኣብ እዋኑ ዝተዋደደ መንገዲ ግቡእ ክፍጽም ከም ዘለዎ ድሕሪ ምግላጽ ከመ ክፍለ ከተማ ዝተተሓዘ ትልሚ ግብሪ ምእካብ ኣብ እዋንን ምእካብ ድማ ተዋዲድና ምስራሕ የድሊ ክብሉ ገሊጾም ንኸፍቲ ዘለና መድረኽ ኣብ ትግራይ ፍሉይ መድረኽ እዩ ተራና እቶት ምትእኻ መድረኽ ዘይኮነስ ትግራይ ካብቲ ገጢምዋ ዘሎ ናይ ኢኮኖሚ ቅልውላው ክባን عصوان أطلع أنا وشتاو عقنا صجمن كل فلسحنا عسنا خيلنا نوصل المدرخ هنا نجي متزلنا مالتي زلونا وشتاو صجمات بملؤ فتحنا ناب عسنا ندخل المدرخ نساقر ولا عرفت زخونه أو المدرخ زي بزبيلو كل رجالنا كل انتقالات أو تقرأ زلوا بملؤ بقطع ياخذ تزاوري نايزعلت بعلوان ناي جبر زي خفل زي جاي مالتي نحنا زحات زي ما أنا يوم نايسنا يوم مدرخ كلها تلو نايسنا يوم مدرخ صجمات كلهم مسقط زي نايسنا يوم مدرخ كلها كلهم مسقط زلوا وانا مشتر نعقمنا نايم الناس قد أيام مالتي لذا عقمنا أنا خيرنا نمعولا نقول العدل تفكيرنا سنة محدارجون دافتحنا نقصلنا مالت سلزم ناس سنة محدار ناي حزب صجبات نفتح ناي تجري ناي داقم حوية اللمعات النمرقات بعلي ناي إتت متأخر مدرسة خفت لنا أبتي مجمار سنة سرعة مخفال جبر زرخونيا نقادة محورسة تاكفل كتما بقدم مخفال جبري زي قرنا كل زيجا حلافنا توجب يزول خينام اتزك بجبري بوانو تأكيو صجمات تجري مفتح بز جبر ربدما كله جامك في السمي جبا خلوص أو عم بره جبر صار بحال جبر مخفال ياو نا حنت هاجر مسرتاوي عند حقوق يزخون مغناته نستفعل عليه مسرتاوي المعطات يوم طعمه أنا قلت زخون كمن ناتعنا ناترجع ناتمرت تستفعل عليه صراحتي معاي كهزي جبر يخون زخون سلزي زرما هزيون كلنا بتستثمننا جرب وانو نحرق فينا تعدد تعويل من قد يزخون مالتي ويزرع على ما تصدق بهال جبر مخفال صبعيو تعمل صبعيو جبر موتي قري جبر تتجبروا لبزح نجار يتقص جبر جنس صبعيو يلي الجبر زي تجبره من شف النجار يلي كأولا سلام سنة مسرت جبر بعجواو بساعته قطعتي توسخي خلي أنت تجوري أو ساعته أو وقتك فللو يلي لوم زمن زئكب جبرين هلا وندحنتن هزب سجراين وحز جبر عرس مركوسنا زرقاق صني كبلو حلفي بيرو المعاتن كتمان كونستراكشن انتجراي ايتا علم جرو واحد جليصون ايتا علم نزز ولو سنة سرعات مخفال جبري حدا حملة خلتشحن 10 عام تمرت كفلة كتما عيدر جبرين المعاتن داق محوية انتجراي بزول مري حساب عبز تجمر له ترخيبهم عبز زحلف وملاختيو تزفاي زقاو كم زسعب كأربعيو مخفال جبري خلتشن 10 عام تمرت حدا حملة خلتشن 10 عام تمرت عب كفلة كتما عيدر جبري نحوية داق مهنسة انتجراي بزول مري حساب اللي تجمرهم أبتي سنة سرعات مجمار مخفال جبري ترخيبهم ملختي زحلفو حلفي بيرو لمعاتن كتمان كونستراكشن انتجراي ايت علم جبر واحد كم زبلو ابزعمت زكب جبري ابه لا وندحنتن حزب زمسرات مرغاص عرس مركوسا تجراي زحجز بسنكي انتزاو كينات زصعب ايكونومياو قلولاو تجراي زفتح يزبلو خينم كل مداو عصوان كبان عويجم تجراي نمدخامن نمبتانن بملع عقمم سرح زلو شرحي صلاتي زبرعن وشتاو عقمنان تطنكري كبلو ايت علم جليصم كفريت جبري زوان زي ترجمو بستفلي كبدت النريو قداي بهراو هلونا كوين الله بحيلي سنتات منجست بيبي زبزحنا سنتات برشاتن كبيت عنوتن حزون زي زاري كحدتن بدلن كوينو يغنصل الله بعلنا كين محضر كين لمع كين لوت أبرسن إرقادهم كابزا زلنا حجر كندرخو زقبعنا نايس عرنا فرنس أمانا رحصنا نزغني
بجتنا حفتنا طريتنا تخلكينا تحديقنا أبزي قارج عزوان كبابان حزون لنا ونما حدارك فلكت معيدر أي تافتم الريتا بوغنم عبز حلف عامات عب مخفال جبري زنابرو تنكرتات عقبنا دخمتاتنا ون بمقرام أبز عامات بزحاشة ملكو عقبرن مأكا وكل عينة مدلاوهم تجبر زحبر خوينم حزز أكا بجبري نداق مهنساتن حوية تجراي زحجزن عب تجراي زقات مزلو حضرت بجتن قالوا تجمعتن زفتح مخانو تردينا كله كفلاي جبري بقوانو كخفل يقبع كبلو أملاخيتهم خلنا إذا حلف عامات كميو خمس لول قوانات خمس حلف عامات زرقة نمزلن نخدشان عصر تشعة دما وفلي بدلاو جينا لنا نداق مهن حوية نداق مهنساتن تجراي بزول مرح حصل تروح زوجة زي كونس نهلا وتجاري جبري كل لاي حزي أو زاتنا يمدرح دما جبري نهلا وتجاري بزول ون الربينا إنا وصلوا زلنا زجبر زي كندس تقاله استنا قالاي محبر سبنا أمولو من مرجع المسرس جبر الريتات هاللي ون بيجزو إن مين تراهينا بفتح الأدوار نمخاي بمنفس ون تحبيشو زخفل زل علامة ما نهلا وتجاري مخانا كفلتي جبري نجادو كفلكة معيدر كم زبلوا جبري مخفال زجنته وحلافنتنا مخانا أمينا جبري أب أوانو بمخفال ربحو تردينا كنخفلي جباز بلوخينم جبري نهنسات مسألة المعات كتمانا زحجز سلازخنا حق ساتينا كبلو جليس جبري قدم زي ترف جبري يكر حزي حز لنا جحماء وقت عبمة حياة زلنا لهم ودم بكل مدى بجنزة ويكون ببانك يكون بجزع يكون تحسنا بيكرنا جبري قدم كفر زلوا ماس سوسو زل جبري تمليسون كتمانا زوحل المعات جبري منتاي نقول قالتي كل المحيرة وقل قالتنا زوعلي جبري كبعلت وهاو قل قالتي ስለዚህ ትናሐዚ ደማ ብዝበለጸ ትናሐዚ ወቅት ደማ ብዝበለጸ ንግብርስ እትሰብ ካላዓለ ይዘለዎ እምበር ካደሓሓረ የብሉ ምክንያቱ ሕማቕ ኩነታት ኢና ነና ኣብ ዓርሰ ምርኮሰና ክምርኮስ ኣለና ኣብ ባዕለትና እቶት ክንዓቢ ኣለና جبري لما عمت بأنصار اللوز بسجراين زخفل سلزخنا بفلي ونن حبون كنخفلي جبا كبلا حلافيت بيرو قداي دكانس يسجراي ويزرو شويت عدي صحبيرن ويزرو شويت نازل زبلا أب كفلا كتما عد حقي مخفال جبري خلتش حنا 10 عامة مرت أب تخيل له مدرخ ترخيبا أب زحلف أو ملختيو بنيام هايلاي توسخ له جبري لو معمت بانصار هلاو حزب تግራይን ተረዲና ብልዕል ወነን حራነን ክንከፍል ይግባዝ በላ ሓላፊት ቢሮ ጉዳይ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ወይዘሮ ሸዊት አዲሱ ስሉጥን ፍትሓውን ተኣማንን ዝኾነ ክፍሊትን ምክያድ ድማ ኩሉ ማሕበረሰብ ንግድን መዳርግቲ ኣካላትን ሓጋዝ ክኸውን ይግባ ኢለን እዝናይሉ ማዕመት ንኸፍሎ ግብሪ ተራ ምኽፋል ግብሪ ዘይኮነስ ንህልውና ትግራይ ብዘለዎ ረብሓ ብእውነ ተረዲና ቁጠባዊ ምንቅስቃስ ክልልና ካብ ዝምንጮ ፍትሓዊ ግብሪ ንምእካብ ምስ መዳርግቲ ኣካላትን ይግባአና ባህልትን ምስ በብደረጃ ዘሎ መራርሓን ብምዃን تحاول تمتعن جبرن مأكاب علمو عب قدمة مدلو كرمتاو أتوت النقد الناصر حماسيو نايز مقصلتا تجوار معرف كرمتاو أتوت النقد بطي حملة كل تشحن 10 شمونتن عام تمرت عمل أتجري زركو كفلت جبري محبرة نقد مرارحن مدارك تأكلن أو سرخولو بب جزئو بب خبابي بدون قصنا سرعات مخفال جبري تبصيروا له تلام حرارتن حلافة زفر من قستاقول قالت كفلة كتما عد حكي ويزر زمناوي تعامل بوجنن كما كفلة كتما أبزعمت من قستاو تحد بليون بركم زكاب محبر ስለዝኾነ ድማ ብመንግስት ፌደራል ኮነ ተባሂሎም ዝግበሩልና ዘለው ዕጽዋን ክባን ምፍንጻሕ ግብሪ ብዋንን ቦዒ መንፈስን ሓቦን ክንከፍል ይግባ ኢለን ብጥንቡር ቃልስና ነቲ ዝመጽእ በዲህና ንምምጻእ ዘቤታዊ ኣታዊና እውን ምዃኑ ኣሚንና ንቐጻሊ ሒዝናዮ ዘለና ትልምን ምዕዋት 1 ቢልዮን እዩ ከም ክፍለ ከተማና ስለዚ እንኸፍሎ ግብሪ ብኣንጻር ሃለዋትን ድሕንነትን ብምርጋጽ መሰል ዓርሰ ውሳነን ትርጉም ዘለዎ ሂብና ዝኾነ ይኹን ጸገምና ንጎኒ ገዲፍና ሓቦን ይሕንሰኒቕና ኣብ ጎኒ እቲ ክፍለ ከተማ ይኹን ክልልናን ዘዋናን ማእኸል ጌርና ዓሲልና ብሰዓትና ግብርና ሓዲስና ክንውድይ ተሓሳብ ዝግበር ክፈልቲ ግብሪ ወገናት ብግዶም ዝኸፈልና የግብሪ ተመሊሱን በዓልና ስለዝኾነ ብዛይ ዝኾነ ትእዛዝ በዓልና ግቦና ክንፍጽም ይግባ ክብለው ሓቢሮም ሕጊ እዩ ልምዓት እዩ ንዓዲ ጉዳይ ስለዝኾነ ኸ ግብሪ ሞተ ይተርፍ ዝሮዝሮማ ግብሪ ሞተ ይተርፍ ጽቡቕ እዩ የልብል ማእኸላ እዩ ግብሪ እንድሕር ለይላ ዓዲ እያ ዓቢ ብዘይ ግብሪ ኸ ዋጋ ይውሉ ተኣማንነቱ ዝሮ ናባዕትና ስለዝኾነ ናይ ቅድሚ ሕጂ ናብ ካልእ ዝኾነ ነበረት ዝኾነ ነይሩ መቸም ክብል ነይሩ ሕጂ ናባዕትና ስለዝኾነ ግን ግዴታ ኣመና ኣሎ ናባዕትና ስለዝኾነ ንዓርስና ይመልቲ ዘሎ ኣካፈላ ኳኒ ጽቡቕ እዩ ዘሎ زيناتنا حزبنا قصليهم كبرات سمعتنا حزب ما ملختي سبونسر زينا بيزنس سمعنا كنملسينا أنا شويت جبرار قوي بهال صراحة بنا شكر زيتي
خالي ونالو توسخي مش يسرح هورايزن بميديا اريا بميديا فريق خلقو نوش طاتي وريا أبل زخون كله أنا أو حتصير لقاح نويه أبتشكركرتي بزبالة أبقى أبتشكركري لن يخيده جن مستي صراحي نعايز مثل حتصير لقاح سلزمانه أو مريضة حتصير لقاح 3% عقيرة تلقيح 7% حويسو معي ألقيهم مالتي زوسر هو لقاح مستزنا برننا علي نقدي توسخوا خين الناس أما علو علي أنا عقيب لي أبصراحة علي أقارن لقاح نزلوهم تكالت قلنا هورايزن فيليبل مهنياتو أنا خيدة حتيته هذا حتت قواها بقبو فتيمة من لئيه زولنا مالي أو ساعتيكا وسيدين كان استحواتي اللوا محازوتي اللوا مسارحتي ونالخن تنزيناتي عدل رخيبكن أبزت فالزي أبال فينكن لقاح توسدي أجدلنا بيت صحفة لمعات أتوت كفلة كتما حادنت أبا خلتشحن 10 شعتن عمة مرت حادنت ب3 بليون بر أتوتن مأكاب يسرح كم زلو أفليتو أبتا كفلة كتما قبرين داقم حوية هنساتن تقرأي بزول مري حساب حدا حاملغ تشحن 10 عمة مرت مخفال قبري بعلي تجمير له برهان ولداي توسخ اللوم بسنكي أبا تقرأي زتفتصمت انت تاوكيناتن سعيبو تنبير زلو كل مدايك الكلان زتهاسي ايكونومي تقرأي داقم نمحوين بأبي لدما أهلونا تقرأي نمرق قاس كفلت قبري بقوانم قبر نخي خفلون وهاو تقلقالت تكالات منقصر ما بفتحو منقد قلقالوت نحبرة سوك هو يقب بأخلو حلاف بيرو نقدن لمعات أراغان تقرأي دكتور ردا أبرها حبيرام وشتاو عقمنا بمحيان فتحاوي مئكاي قوري بمبرا كلهم نقادون خفلت قبرن فقادون بقوانو كحدسو قبرون بقوانو كخفلو حقاو سرعات نقدن كخطلو أمهناز زبالة قطاو تقراي تصادفو هتانا قرن يسوه بتمساسالي سومايا أتوتن نقدن نهزو بقطفن بقلصناتن بتحاتاتناتن بسنا مقوارن استمركوس عرسا قلقالوت نخوه يسوه داق مهنساتن حويتن قطاو تقراي نايمين قسترح زي خونس ناي خلاتنا حورا وحلافناتيو كلنا قبرنا بقوانو نمخفال فقاد نقدنا بقوانو كنحدس حقاو ونم حداري كفلا كتما حدنت ايت هايلاي ولد سلاسي بقدوم لبزمن ذكب قبري تقراي بزكا وشتاو عقم مبرا كالي ممارس ابزي ولا فتان اوان ذكب زلو بمخانو كفلت قبر اكلات بمنصر مرققات هلونا تقراي ترديهم قبوهم نخفصمو اتحساسيبو يقول المخفال لداك محويتن هنساتن تقراي طرح زي خونس نهلا تقراي حزي ازي وسان كازغون يكون تصباينت وسينا عرسنا خيلنا تي نغالاي محورسب تازقبو خفل زي ما تمليسو أو لمعة تجري أو الله تجري عبيتكم سلزلو تحسوا جيرنا هنا زلمة معنتي مخفت الجورة زلنا مالك فأقوى النجل قلولون قالنا ونحد سلون قالتنا إنه معرار يلقولي مالك حلا في بيت حفة المعات وتذكر لك تما حدنت أي تهفتم قبر مسكال بوجنا ما أبز حلف عمد حدنت حدا بليون برؤتات مكاب تلمتة تحيزو حدنت بعد 5 بليون بركم استأكد حبر كينا ما أبز عمد ما حدنت 3 بليون برؤتات مكاب أبا من قص أسكام زركون كوزيد ما أتي 4 مليون بر أبز كرمت كم زكبن حبيرم أكرمتاوي كبر كلن كراي مكاريت الكنك وزحنا تلمي 4 مليون تقلل دمر ناكل تشحن 10 شعتن تلمنا حدنت 3 بليون كم حدنت كنك وزحنا يوم مالتي كل تشحن 10 شمنتن حدنت في 1 بليون ينيرو حدنت دير 5 بليون أكفنا لنا كله نقد في الأرض تزي حقاون حقاو غيرك فتحاو غنا قبرك كبلوا أمنا فتحاونتو طرعان بقرا مسل إيو بزلوا تصنع تخوين قعنا يجاي مسل حلو أب موداتا أبتي مدرخ ترخيمنا زار ربنا يمن قاعدك في لكتام حدنا تبقد أمز خفلو قبري نزعنا ومسرة المعاتن محوين غز عليم عبلت تقرين مفتارن مخانا أمينام زوز ألم متأن قبري أب مخفال كام زركبو حبيرم زلالم فساهي بهال نهارنتي كتما مقلق في كتما حدنتي قبر تخفلو لعدي لو على خالي المعات تلخونه تلخفلو ناي قبر كفليتو زغزل قاطيبنا هم حويه سلا زخونه سموتي باغاو خفل الله ويلا مدين غير مريم كاي معات وصا خوين انه يعدي قبر خفلنا تعدينا لوطنيوا عبرت سب وقت قبر خفلنيوا تقرأي بني عرساتاوي عرس مركوسا بمقلباتن هزب تقرأي متشوتن وحس سلام زوننتن خدخون لعلي زغنا اوان لوميا بوشتاو اتاوينا تخورات خنقبري قبايلم وانا محدارك فلا كتما سيمين ايتم والقيتا قوروم ايتم والقيتا نززبالو حدا حملة خلتشحن 10 عمة مرت وفريم كاب قبري ابتاك فلا كتما بعلي اب استجمرلو ترخي بميو مير دومز توسخ لوا
حزب تግራይ بزبصحو جنوسايداو كينات كل مداو عنوت اب زبصحلون ازي كياكل اب زحزوان ون انتخونه بسلحتاو صنتات بعصوا كبرس اب زغبرلو زلو خنتات كوينا اينا لمزبن مخفال جبري نجمر زلنا زبلو وانا محدار كفل كتما سمين ايت مولجيتا جبرو بمخان دما داق محويتن هنصتن تግራይ نمرغغات وشطاو عقمي مእካብ وساني إلهم تግራይ حزي نزلوا خنتات بعلا بتكو جبري ناي بعلا ناي وشت سغمنا فتحت قصلت زخونو ناي لمعات እናረጋገጸት ክትከደሉ ትኸለሉ ሁነታት እንተዘይ ፈጢርና ሁለንተና ማራስታት ተዓጽየነን ህዝብ ትግራይ አቢድና ዝብተነሉ አቢድና ዝወርሰሉ ሁነታት እዩ ዝፍጠር ስለዚ እዚ ተዋሂብና ዘሎ ሸቶ ኣብ ትግራይ ካብ ዝሕሰብ ግብሪ ቀሊል ዘይባሃል ቁጽሪ እዩ ክፍለ ከተማና ተዋሂቡ ስለዚ ኣብ ምቅናዕ ትግራይ ኣብ ሕውየት ትግራይ ኣብ ምምላስ ተመዛበልቲ ትግራይ ኣብ ምምላስ ግዝኣት መሬት ትግራይ ክንገብሮ ዝግበአና አስተዋጽኦ ክንገብር ዓብይ ሓላፍነት ሒዝና ኢና ንኣቱ ዘለና ነዚ ንምዕዋድ ድማ ካብ ሕሉፋት እዋናት ብዝተፈለየ ኣወዳድባን ውፊነትን ግብሪ ከም ዝእከብን ከም ክፍለ ከተማ ሰሜን ኣብ ክረምታዊ 50 ሚልዮን ብር ኣብ ዓመት ድማ 1.1 ቢልዮን ብር ንምእካብ ትልሚ ከም ዝተሓዘ ሓቢሮም ካፍቶም ዝሓለፉ ዓመታት እናስራሕናዮ ዝመጻና ግብሪ ናይ ምእካብ መደብ ብዝተፈለየ ውፊነት ብዝተፈለየ ኣወዳድባ ብዝተፈለየ አወፋፍራ እዚ ግብሪ እዚ ተኣኪቡ ትግራይ ናይ ባዕላ ዓቅሚ ዕብያ ብናይ ባዕላ ናይ ውሽጢ ዓቅሚ ዓርሰ ምርኮሳ መሰረት ጌራ ቀጻሊት ህዝብ ትግራይ መጅውቲ ዝተረጋግዐት ሰላማ ዝተሓለወ ክልል ከባቢ ክትህልወና ዝኽእለና ዝበሃል ኩነታት ክፈጥር ግብሪ ምኽፋል ንልምዓት ዓዲ ዝውዕል ምዃኑ ብዝግባእ ብምርዳእ ግብሪ ብኣጋ ብምኽፋል መርኣያ ክንከውን ይግባእ ኢሎም ግብሪ እናኸፈሉ ዝረኸብናዮም ወገናት ሕልፍ ተስፋ ይበሃል ግብሪ ማለት ንዓዲ ረብሓ ዓምዲ ሕቆ እዩ ግብሪ ለውሉ ዓዲ ዓቢ ላ ተሓጎስ ወይ ልኸፍል ኣነ ኩሉ ግዜ ፍሊታይ ደማይ ኣቀዲመ የቅድሚ 20 መዓልቲ እቶት ኣታው ልገብር ባንኪ ዓመታታም ልምደ ስለዚ ዝየለ ይኸፈልኩ ድማ ብራሰይ መፀኒ እቱ ልኸፍሎ ገንዘቡን ኣብ ቁም ነገር ማዓሉ ስለልፈልጥ ኣብ ልምዓት ኩሉ ግዜ ስለልውዕል ኣብ ፅቡቅ ስለልውዕል ኢለ ለኣምን ስለሆንኩ ግብሪ ምኽፋል ይቅደሚ ከፍል ይግበአኒ ግብሪ እውን ከዚያ ተጀመረ ካብ ኣያት ቅድሚ ኣያት ካብ ወለድና ጀሚሩ ካብ ጥንቲ እዩ ብለይ ግብሪ ዓዲ ኣይትንቀሳቀስ ያው ሽመይ ገብረ ኪሮስ ገረዘር ይባል ካብቱ ለሓለፈ ግን ህዝቱ ታሽሙ ደሕና ይመስል ያው ትድዋውስ ሎም ትወረፎ ግዝዑስ ህዝቅንስ የብል ምስቱ መጀመርያ መኻኑ ግድኸ ህዝቅንስ የብል ጽቡቅ ብጣዕሚ ማለት ግዜ ኸውን ይቆጥወልካ እዩ ኣብ ጽቅጥቅጥ እውን ይትርከቢ እና ጽቡቅ ኢለ ኢሉ ሱዳን ቆጻዕት እውን ቆጻዕት ኮ እንደና ይሽካዕ 30 መዓልቲ ሰይንጽበይ ዋንኡ ግን ትመጀመርታ ምጻኻ ግን ልቱ ጽቅጥቅጥ ልቱ ወረፋ ይቅንሰልካ ዓርሰ ምርኮሳ ትግራይ ንምጥንኻር ዝእከበ ግብሪ ካብ ካልኦት እዋናት ፍሊ የብሎ ዝበላ ሓላፊት ቤት ጽሕፈት ልምዓት እቶት ክፍለ ከተማ ሰሜን ወይዘሮ ሓና ኣዳነ ነዚ ንምዕዋድ ድማ ምድላዋትና እዛዚምና ንርከብ ኢላን ናይ ለምዘበን ግብሪ ምኽፋል ፍሊ ዘብሎ ዓርሰ ምርኮሳና መሰረት ጌርና ንእኮ ግብሪ እዩ ዝኸውን ወላት ግብሪ ምእካብ ዓመት ልሙድ እንተኾነ ናይ ሎሙ ዓመት ግን ዝኸኣልናዮ ኩሎም ናይ ግብሪ ክንእከወሎም ዝግባአና ከባቢታት ፈትሽና ነፂርና ግብሪ ንእከወሉ ኩነታት ክንፈጥር ያው ኣብ ምርብራብ ኢና ዝንርከብ ማለት እዩ ውሽጣዊ እቶትና ብምድንፋዕ ቁጠባዊ ጸገማትና ክንፈትሕን ህልውናና ክነውሕስን ይግባእ ክብሉ ምክትል ኣመሓዳሪ ክፍለ ከተማ ኩሓ ኣይተ ካሕሳይ ሓጎስ ገሊጾም ኣይተ ካሕሳይ ነዝገለጹ ግብርን ዳግመ ህንጸትን ሕውየትን ትግራይ ብዝብል ቴማ 1 ሓምለ 2018 ዓ.ም ኣብቲ ክፍለ ከተማ ምኽፋል እቶት ግብሪ ብዕሊ ኣብ ዝተጀመረሉ እዩ ፊሊሞን በየነ ተወሳኺ ኣለዎ ኣብቲ መኽፈቲ ምኽፈል እቶት ግብሪ ተረኺቦም መልእኽቲ ዘሕለፉም ምክትል ኣመሓዳሪ ክፍለ ከተማ ኩሓ ኣይተ ካሕሳይ ሓጎስ ብሰንኪ ጽንተታዊ ኩናትን ክልከላ በጀትን ህዝቢ ትግራይ ዝኸፍአ ቁጠባዊ ቅልውላው ከም ዝተቓልዐ ብምሕባር ብምዃኑ ድማ ውሽጣዊ እቶትና ብምድንፋዕ ህልውናና ክነውሕስ ይግባእ ክብሉ ገሊጾም ሕዚ እውን እንተኾነ ትዕፅዋ ይቕፅል ኣሎ ስለዚ ምንም ኣታዊ ድማ የብልናን እንረኽቦ ደገፍ የብልና ሓገዝ የብልና ስለዚ ክንሓውን እንተኾይንና ክንድሕን እንተኾይንና ዓርሲ ምርኮሳና ተደሪኽና ተወዲብና ብሓባር እንተዓሚምና ጥራሕ እዩ ስለዚ ነዚ መሪሕ ጭርሖ ግብሪ ንሕውየትን ዳግመ ህንጸትን ትግራይ ዝብል ሎሚ ብዕላዊ መንገዲ እንትኽፈት ክንሰርሖ ዝግበአና ኩላ ዘላ ዓቕምና ናይ ግብሪ ፀንቂቕና ተጠቒምና ህላወና ክንረጋግጽ ናይ ድሕነትን ናይ ሞትን ጉዳይ ምዃኑ ተገንዚብና ኩላትና ክንረባረብ ይግባእ توكالي بيت صحفة لمعات أوتوت كفلا ختم كيحام أي تكيروس نجاش بوغنم لعلى 300 مليون بر عمتا أوتوت جبرين مكاب مدو كم ستحازم زغلت خوينم كلهم كفال حبرات السبب دمام استتمنى الجبرين بقوان بمخفال زيكنتا وجبؤم كواسا يجبا إلهم
ናይ ሓደ መንግስቲ ቀንዲ ምንጭ ፋይናንስ ካብ ግብሪ ዝእከብ ኣታዊ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ ኣብዚ እዋን ድማ ምእካብ ግብሪ ንትግራይ ካብ ተራ ምንጭ ፋይናንስ ሓሊፉ ሃለዋትናን ውሕስናናን ልዕልነት ሕግን እነረጋግፀሉ ቀንዲ ዋኒ እዩ ጽፉፍን ስሉጥን ግልጋሎት ብምሃብ ግንዛበ ግብሪ ከፈልቲ ብምዕባይ ዓበይቲ ስራሕቲ እናተሰርሑ ዝመፁ እንትኾኑ ኣብዚ ሓምለ ውሽጢ ልዕሊ 30 ሚልዮን ብር ንምእካብ ዓመታዊ ትልሚ ድማ ልዕሊ 200 ሚልዮን ብር ንምእካብ ትልሚ ተታሒዙ እናተሰርሐሉ ዝርከብ ኮይኑ ኩሉ ዝምልከቶ ግቡእ ንክዋፃእ በዘጋጣሚ ፃውዒትና ነቕርብ ግብሪ ክኸፍሉ ዝረኸብናዮም ነበርቲ ክፍለ ከተማ ኩሓ ብግድኦም ኣብ እዋንና ግብሪ ምኽፋልና ልዑል ሓጎስ ተሰሚዕና ድሕሪ ምባል ካልኦት ወገናት እውን ረብሓ ግብሪ ብልቢ ብምርዳእ ዝተተመነሎም ግብሪ ብእዋኑ ንክኸፍሉ መልእኽቶም ሕሊፎም ቀሲስ ረዳእ ሃይሊ ይልበሃል ዝነብሮ ክፍለ ከተማ ኩሓ እዩ ብዘይ ግብሪ ሓንቲ ሃገር ጠጠው ኣይትብሊ ብግብሪ እዩ ኩሉ ነገር ልንቀሳቀስ ሸዋየ በላቸው ይበሃል ነባሪት ክፍለ ከተማ ኩሓ ጣብያ ስመላሽ እያ ግብሪ መንግስትን ግብሪ ግዜሄርን ለይተርፍ ስለዝኾነ ግብሪ ናይ ምኽፋል ጉቦይ ዓርየ ስለዝፈልጥ ግዴታይ እውን መብተይ እውን ስለዝኾነ እየ ከፍል ኣለኹ ማለት እዩ ግብሪ ምኽፋል ለዓድና ልባዓድና ጥቕሚ ስለዝኾነ ግብሪ ከፈልቲ ከይተሰላቸና ኣብ እዋንና ዝበዝሐና ተኮይኑ እውን ሰማዕቲ ስለለለውና ምስ ቤት ጽሕፈታት ተረዳዲእና ክንከፍል ከም ዘለና እየ ኣነ ዘተሓላልፎ መልእኽቲ ክብራት ሰማዕትና ዜና መጽሔት እዝዕለት ቅድሚ ምዛማ ኣርእስተ ዜናኦም ደጊምና ከነዘኻኽረኩም ናይ ሎሚ ዓመት ምኽፋል ግብሪ ዓርሰ ምርኮሳ ማእኸል ዝገበረ ፍሉይ ትርጉም ዘለዎ ምዃኑ ምክትል ፕሬዚደንት ትግራይ ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ገሊፆም ብምእክቦ ግብሪ ኣቢልና ጽግማት ትግራይ ክንምልስን ህልውና ክንረጋግፅን ይግባእ ኢለን ዋና ዳይሬክተር በዓል መዝል ልምዓት እቶት ክልል ትግራይ ዶክተር ምሕረት በየነ ዝእከብ ግብሪ ንህላውን ድሕንነትን ህዝቢ ትግራይ ውሕት ዝገብርን ዓርሰ ምርኮሳና ዘረጋግፅን ይክብሉ ሓላፊ ቢሮ ልምዓት ከተማን ኮንስትራክሽንን ትግራይ ኣይተ ኣለም ገብረዋህድ ገሊፆም ከፈልቲ ግብሪ ዝግቦም ዓመታዊ ክፍሊት ግብሪ ብእዋኑ ብምፍጻም ካብኦም ዝድለ ሓላፍነት ንኽፍጽሙ ምምሕዳር ወረዳ ሓውዜን ጸዊዖም ባርከስ ነዚ ሰዓት ዝተዳለዉ ዜናታት መጽሔት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ዜናታት መጽሔት እዚ ሰዓት ተስፋይ ጽጋው ምስ ኪዳን ግርማይ መዳይ ቴክኒክ ድማ ሚካኤል ይማነ ሓድምናኩም ጸኒሕና ዜናታት ናብዚ ኸንቢትና ምስ ዝተረፉ ካልኦት ምድላዋት ፈኖ 104.4 ራድዮ ኤፍኤም መቐለ ሰናይ ጻንሒት ክኾነልኩም ተመኒና ሰላም ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት